سيدي هذه المنصة أستاذي واحد كذلك وكذلك يشرفني أن أتقدم أمامكم خلال هذا العرض باسم زملائي مفتشين تربويين. يحضر معي من هو حسن كنزاوي مفتش تربوي المواد الاجتماعية بنيابة الولي، وزميلي كذلك اسماعيل السموكي مفتش مادة اجتماعيات بنيابة طنطا. ويغيب عنا قهرا أستاذين مفتش تربوي بنيابة سمو شيخ العثمان أستاذ عبد الهادي الكلاعي، وأستاذ بكلية علوم التربية ومفتي سابق بنيابة سليمان وهي المقاطعة التي كان يشتغل بها الساحل الشرقاوي سابقا أستاذ محمد صهور. ما سأقدمه اليوم هو عبارة عن ملخص لبحث تم إنجازه من طرف هذا الفريق خلال السنة الدراسية سنة 2013-2014. سأحاول أن أقدمه وفق المحاور الثلاثة الآتية. سيكون هناك محور خاص بالإطار المنهجي لهذا البحث في سياقه العام وإشكاليته وفرضيته المركزية وأهدافه ومنهجه وأدوات تحليله. محور ثاني خاص بالإطار الإجرائي، خاصة المتغيرات التي اشتغل عليها الفريق، تابعة ومستقلة، مجتمع البحث وعينة البحث وعينة الدراسة التي شملها هذا البحث، ثم الأداة التي عرضت على المحكمين كما طلب ذلك الساحل الشرقاوي وتم تجريبها بداية قبل أن يتم اعتمادها من أجل عملية تجريبية استمرت خلال الموسم الدراسي 2013-2014. في المحور الثالث سيتم تقديم النتائج تفصيليا وفق مؤشرات الإحصاء الوصفي ومؤشرات الإحصاء الاستدلالي، ثم الخروج بخلاصات وقرار هذا الفريق حول نتائج البحث وكذا حدوده. فيما يخص الإطار المنهجي خاصة في النقطة الأولى مرتبطة بالسياق العام لهذا البحث، فالبحث في موضوع الإطار المرجعي وقد تفضل قبل قليل الأستاذ محمد الشرقاوي بإشارة إليه، له سياق متعدد الأبعاد. السياق الأول هو سياق عام مرتبط بدينامية الإصلاح التي تعرفها منظومة التربية والتكوين خاصة في الآونة الأخيرة، مرتبطة بما يعرف حاليا بتدابير ذات الأولوية، بالتقارير الصادرة عن المجلس الأعلى للتربية والتكوين والبحث العلمي. ثم هناك سياق خاص مرتبط بهيئة والفريق الذي اشتغل على هذا الموضوع باعتبار أنهم ينتمون إلى هيئة التقدير والمراقبة، فهناك مذكرات تنظم عملهم، مذكرات صادرة سنة 2004 من 113 حتى 118. فمن بين المهام الموكولة إلى هيئة التقدير والمراقبة القيام ببحوث علمية تدخلية تهم مواضيع معينة من ضمنها موضوع التقويم. ثم السياق الأساس الهام هو السياق البيداغوجي الذي يتشكل أو يتحدد أساسا في تعدد أشكال التقويم، والذي يختلف كل منظومة التربية والتكوين وكل عملية التعلم والتعليم من بدايته إلى نهايته. وقد تفضل من قبلي بذكرها تشخيصيا أو تكوينيا أو مرحليا أو إجهاديا أو محاكيا، فكل هذه الأشكال تختلف عملية التعليم وعملية التعلم بصفة خاصة. لكن يبقى التكوين الإجهادي له حساسيته مؤسساتيا وأمنيا، ولكم أن تعرفوا وأن تتتبعوا ما يقع في امتحانات البكالوريا من مواكبة إعلامية، من وجود أمن في أبواب المؤسسات التعليمية إلى آخره، وكأن منظومة التربية والتكوين كلها تختزل في يوم امتحان البكالوريا، في حين أن مختلف مراحل لا يتم إعطاؤها نفس الأهمية كما تعطى بالنسبة للامتحان الإجابي. الأطر المرجعية جاءت كما أتى قبلي من أجل توحيد الرؤى بين جميع المتدخلين، وقد كان لهذه الأطر المرجعية تطور قد صدرت سنة 2007، ثم تم تحييلها بعد ذلك في 2010، ثم مؤخرا سنة 2014 تم تحييلها. لكن مع ذلك
كل هذه المحطات ديال الإطار المرجعي فيها ملاحظات. ركز فريق البحث على 3 ملاحظات أساسية. الملاحظة الأولى عدم تنوع الوضعيات الاختبارية المقترحة لتقويم كفاية التاريخ والجغرافيا، حيث أن الوضعيات المقترحة هي وضعيتين فقط: وضعية كتابة موضوع مقالي وفق نهج المادة، ووضعية الشغال بالوثائق وفق نهج المادة. وهي وضعيات في نظري وفي نظر الفريق متجاوزة لسبب بسيط: كانت تعتمد في فرنسا منذ السبعينيات من القرن الماضي. لسبب آخر أن مذكرة التقويم في بيداغوجي الأهداف ومدخل الكفايات كانت تعتمد نفس الوضعيات. إذا ليس هناك جديد على مستوى الأطر المرجعية منذ 2007 إلى الآن على مستوى الوضعيات الاختبارية لكتابة موضوع مقالي أو الشغال بالوثائق. كذلك هناك تركيز على المجالات العلمية والمنهجية فقط، إذا أخذنا بعين الاعتبار أن هناك تصنيفا خماسي للكفايات، فهناك تهميش للكفايات التواصلية والاستراتيجية والتكنولوجيا فيما يخص هذه الوضعيات التقويمية. وقد أشار قبل قليل الأستاذ أحمد الشرقاوي إذا أخذنا بالجدول الذي وضعه أمامنا أن معظم الأسئلة التي يتم توجيهها في مادة الجغرافيا يتم تركيزها في مجال الوصف بنسبة 71%، وهو العارف بهذا الموضوع أكثر، في حين أن مستويات عليا كالتفسير والتعليم أو التركيب في مادة التاريخ يتم تهميشها وعدم الاهتمام بها في بنية الأسئلة الموجهة إلى المتعلمين. لذلك تم طرح السؤال الإشكالي التالي: كيف السبيل إلى تحقيق الأهداف التي سطرتها الأطر المرجعية من خلال تطوير وضعيات اختبارية متوافقة مع مقتضيات مادتي التاريخ والجغرافيا، وتتجاوز في آن واحد السلبيات التي أكدتها البحوث الميدانية في ميدان التقويم. ولذلك تم طرح فرضية، هي فرضية صفرية زيرو، تقول أنه لا توجد فروقات ذات دلالة إحصائية بين نتائج تلاميذ في مستوى السنة الثانية من سلك البكالوريا مسلك الآداب والعلوم الإنسانية عند اجتياز اختبار ب4 وضعيات جديدة، وضعية جديدة مقترحة من طريق فريق البحث مقارنة مع الاختبار المعمول به حاليا. هناك إذن مجموعة تجريبية ستعتمد 4 وضعيات اختبارية في مقابل مجموعة ضابطة ستعتمد نفس الوضعيات الاختبارية المعمول بها في الأطر المرجعية الحالية. لتحقيق هدفين أساسيين: الهدف الأول هو اقتراح هذه الوضعيات الاختبارية تحقق من خلال الأهداف التي سطرتها الأطر المرجعية، وفي نفس الوقت استنتاج خلاصات يمكن أن تشكل تغذية راجعة للمعنيين سواء كانوا مدرسين أو مشرفين تربويين أو واضعي امتحانات أو مختلف الفاعلين ذوي الصلة. فيما يخص منهج البحث سيكون منهجا امبريقي تطبيقي، حيث سيتم إخضاع تلاميذ مستوى الثانية من سلك البكالوريا مسلك الآداب والعلوم الإنسانية إلى وضعية اختبار قصد جمع معطيات علمية حول نتائج هؤلاء التلاميذ من مجموعة تجريبية بعد تطبيق نموذج الإطار المرجعي المقترح في مادتي التاريخ والجغرافيا بالتعليم الثانوي والتأهيلي، ومقارنة هذه النتائج بنتائج مجموعة ضابطة أجرت اختبارا بنفس مواصفات الإطار المرجعي الحالي ثم تقييمه. على مستوى أدوات البحث سنعتمد مؤشرات للتحليل الإحصائي الوصفي، خاصة مؤشرين مؤشري المتوسط الحسابي، ثم مؤشر التشتت الانحراف المعياري، ثم مؤشرات الإحصاء الاستدلالي سنعتمد تيد ستودنت للتأكد من فرضية الانطلاق مع تحديد مستوى الدلالة ب 0.05، وهذا معروف على مستوى الإحصاء.
ننتقل إلى المستوى الثاني، هو الإطار الإجرائي، وفيه نحدد متغيرات البحث في متغيرات تابعة، وهي المتعلقة بنتائج التلاميذ في مادة تاريخ الجغرافيا، ومؤشرات أو متغيرات مستقلة، هما جوج متغيرات مستقلة: عدد الوضعيات التي سيجتازها التلاميذ، ثم طبيعة الوضعية. مجتمع الدراسة يتكون من كل تلاميذ التعليم الثانوي التأهيلي الممدرسين خلال الموسم الدراسي 2013-2014. وعينة البحث تم تحديدها كعينة قصدية، حيث تم اختيار 5 نيابات في المغرب تنتمي إلى 4 أكاديميات: نيابة والذهب التي أنتمي إليها، نيابة طنطا، نيابة قلميد، نيابة مولاي سيدي عثمان، ونيابة بن سليمان. وهي بخمستها تنتمي إلى 4 أكاديميات جهوية: أكاديميات جهوية والذهب القويرة، أكاديميات قلميد السمارة، أكاديميات الشاوية مرضيغة، ثم أكاديميات الدار البيضاء الكبرى. هذو 4 أكاديميات ستخضع لهذه العملية التجريبية. وقد اجتاز هذا الاختبار التجريبي فيما مجموعه 1085 تلميذ وتلميذة خلال الموسم الدراسي 2013-2014. للإجابة عن الملاحظة التي تم تسجيلها في البداية على أن الوضعيات الاختبارية في الإطار المرجعي تركز أساساً على الكفايات المعرفية والمنهجية، تم تحديد 4 كفايات: إذا معرفية، منهجية، تواصلية، استراتيجية، من خلالها ستترجم إلى وضعيات اختبارية بمؤشرات محددة سيتم إعلان عنها حاليا. هي الوضعيات ال4 الآتية. الوضعية الأولى هي وضعية تحرير موضوع مقالي في مكون تاريخ أو جغرافيا انطلاقا من وثائق. الوضعية الثانية إبداء الرأي في قضايا تاريخية وجغرافية مع تبريره وانطلاقا من الوثائق. الوضعية الثالثة الاشتغال بالوثائق التاريخية أو جغرافية بإعمال النهج التاريخي أو جغرافي. الوضعية الرابعة تحويل معطيات تاريخية أو جغرافية إلى أشكال تعبيرية أخرى. وقد تم منح كل وضعية من الوضعيات مقدار من النقاط. الوضعية الأولى فيها 7 نقاط، الوضعية الثانية 3 نقاط، الوضعية الثالثة 7 نقاط، ثم أخيرا الوضعية الرابعة 3 نقاط. جوج ديال الوضعيات. شكرا. الوضعيتين الأولى والثانية مرتبطة بمادة إما التاريخ أو جغرافيا، ثم الوضعية الثالثة أو الرابعة تكون في المادة المقابلة إما التاريخ أو جغرافيا. عملية التجريب تم إنجازها بالضبط يوم 7 يناير 2014 بالثانوية التأهيلية عند ماك السعدي بنيابة مولاي سيدي عثمان، وأطرها الأستاذ نور الدين سلاف. وبالمناسبة أشكر كذلك الأساتذة الآخرين الذين طبقوا هذا الموضوع في النيابات ال5 الأخرى. تم اختيار توقيت تمرير هذا الاختبار في نفس توقيت تمرير فروض المراقبة المستمرة سواء في الأسدوس الأول أو في الأسدوس الثاني. لنمر مباشرة فيما تبقى من وقت يمنحه لي الرئيس إلى النتائج المحصل عليها خلال الدراسة. على مستوى النتائج العامة، هناك مقارنة بين المجموعة التجريبية والمجموعة الضابطة فيما يخص الاختبار القبلي والاختبار البعدي. ويبدو من خلال النتائج فيما يخص مؤشرات النزعة المركزية أن المتوسط الحسابي بالنسبة للمجموعتين في الاختبار القبلي كان متقاربا، لكنه في المجموعة الضابطة كان هناك تفاوت كبير في صالح المجموعة التجريبية. على مستوى مؤشرات التشتت الانحراف المعياري يبدو بأن التشتت كان أكثر بالنسبة للمجموعة التجريبية خلال الاختبار القبلي، لكن بعد إجراء التجربة التشتت أصبح أقل لدى المجموعة التجريبية وأكثر لدى المجموعة الضابطة. ويمكن ملاحظة ذلك من خلال هذا الرسم البياني.
نفس النتائج ليس فقط على مستوى النتائج العامة، ولكن أيضا النتائج على مستوى النيابات الخمس التي شملها التجريب. يمكن أن أختار مثلا مثالين هو الذهب وبن سليمان. فمتوسط الحسابي كان 10.5 أصبح 10.7 أصبح 14.3 بالنسبة للمجموعة التجريبية، بينما المجموعة الضابطة كان 10.3 كمتوسط حسابي، وانتقل بشكل قليل إلى 10.5 في الاختبار البعثي. نيابة بن سليمان لم تحد على نفس النتائج. بالنسبة للوضعيات يبدو أن كتابة موضوع مقالي والذي يؤرق مجموعة من التلاميذ والمتمدرسين في الاختبارات الإشهادية قد شكل نقطا إيجابية بالنسبة للمجموعة التجريبية، حيث إذا أخذت مثالين مثلا نيابة كلمين، حيث أن المتوسط الحسابي كان 4.6 أصبح 6.1 بالنسبة للمجموعة التجريبية، المتوسط الحسابي كان 5.2 بالنسبة للمجموعة التجريبية، وانتقل إلى 7.6 بالنسبة للمجموعة التجريبية. عفوا كان كذلك بالنسبة للمجموعة الضابطة هو الأول، المجموعة التجريبية أصبح 7.6. ممكن أن أخذ مثلا مثالا أخيرا ولا شيء في الاعتبار. وعلى مستوى النتائج بالنسبة للمركز الوطني تعتبر الدار البيضاء في مادة الاجتماعيات هي في آخر سلم ترتيب النيابات على مستوى المغرب في مادة الاجتماعيات، ويثبت ذلك كذلك النقاط التي حصل عليها التلاميذ في هذا الاختبار. 2.1 من أصل 10 بالنسبة للمجموعة الضابطة، و1.9 بالنسبة للمجموعة التجريبية من أصل 10 وانتقلت إلى 4.3 وإلى 5.5 بالنسبة للمجموعة التجريبية. الوضعية الثانية اشتغال الوثائق، مثالين كذلك، والذهب المتوسط الحسابي كان 5.7 أصبح 5 بعدين، المجموعة التجريبية كان 5.2 وانتقل إلى 7، وبقية النتائج هي مشابهة. إذا كان أهم التقويم فقط ليس هو نجاح أو رسوب تلاميذ معينين، ولكن هو أيضا إعطاء فرصة للمهمشين داخل المنظومة والتي يتم إقصاؤهم عن طريق الرسوب في الامتحان. فالنسب المئوية أنا نأخذ مثلا نيابة كلمين في المجموعة التجريبية، لاحظوا اللون الأحمر 48.4 مضافة إلى 45.2 من نسب مئوية من التلاميذ الذين حصلوا على المعدل فأكثر في هذه الوضعية التجريبية. أكثر من 90% من التلاميذ الذين اجتازوا هذا الاختبار التجريبي حصلوا على معدل أكثر من 10 من أصل 20، مقارنة مع المجموعة الضابطة التي تجتاز الوضعيات الاختبارية كما هي موجودة في الإطار المرجعي رفقا بنا أستاذ شاوش. نحن قاربنا على النهاية. فنسبة الله يجازيكم بخير شويه. شكرا للجميع. النسب المئوية ما كاينش واحد فينا ما دوش البكالوريا وتلظى بنارها، فنحن الآن نحاول أن نقدم لأجيال تأتي بعدنا شيئا يمكن أن يفيدهم لا يقصيهم بقدر ما يعطيهم إمكانهم للنجاح بدون أن نحاسبهم حسابا عسيرا ونقبض بيدهم على الجمر. خلاصة عامل التحليل الوصفي: كل مجموعة تجريبية سجلت متوسطا حسابيا نتائج العام زينة كالسلاح مشطار الأمور كما قال، لكن مع ذلك أقول قد تكون مؤشرات التحليل الوصفي تعطينا انطباعا بأن هناك مؤشرات إيجابية بالنسبة للمجموعة التجريبية مقارنة مع الضابطة، ولكن مؤشرات الاستحصاء الاستدلالي هي اللي تثبت علميا بالفعل هل هذا الفرق الذي سجل بالنسبة للمجموعة التجريبية هو فرق مرتبط بالوضعيات التي اقترحناها أم هو بالنسبة للصدفة. لذلك اقترحنا أن نعتمد مؤشر الدلالة اللي هو تي ستودنت والمعروف في الإحصائيات في مستوى دلالة 0.05، وبمقتضاها يمكن أن نحكم على هذه الفرضية التي انطلقنا منها، إما أن نقبلها أو نرفضها. أول مؤشر تي ستودنت مقارنة ما بين ما هو نظري وما هو محسوب. في الاختبار القبلي كان القيمة المحسوبة أقل من الاختبار القبلي، أقل من القيمة النظرية، بينما بالنسبة للاختبار البعدي لاحظوا فرق 11.65 في مقابل 1.96
بمعنى أن هناك فروقات كبيرة جدا بين المجموعة التجريبية والمجموعة الضابطة بمؤشر استدلالي، ويمكن أن نلاحظ ذلك أيضا على مستوى الدلالات. فاللون الأزرق يدل على الاختبار البعدي. هناك فرق كبير جدا بين المجموعة التجريبية والمجموعة الضابطة والتي تثبته مؤشر تيتسودوت. حسب مجالات البحث كل النيابات كان لديها قيمة محسوبة أقل من القيمة النظرية في الاختبار القبلي باستثناء نيابة باستعمال. أعتذر من أن شارفت على النهاية. بينما الاختبار البعدي كل النيابات بدون استثناء كان لها مؤشر تيتسودات أكثر من النتائج. لذلك كما قال السي الشرقاوي العام زين غنمشيو إلى قلت انا شي حاجه، أنا تنقولها قلت لك غير ختموا بالك. مناقشة النتائج. الله يسلمك. النتيجة النهائية هناك فروقات ذات دلالة إحصائية بين المجموعتين التجريبية والضابطة في علاقتهما بالوضعيات الاختبارية الواردة في الإطار المرجعي لسنة 2010 والمحيي سنة 2014. القرار الذي اتخذته هذه المجموعة سنتبنى الفرضية البديلة، ونعتبر أن النتائج التي حصلت على المجموعة التجريبية ناتجة عن طبيعة الوضعيات الاختبارية الجديدة وعددها. توصية البحث: تعميم هذه الوضعيات الأربعة الاختبارية الأربعة المقترحة في تقويم كفايات مادتي التاريخ والجغرافيا، خاصة في الامتحانات الإشهادية. ولكن هذا لا يعفينا من أن نقول بأن البحث ما كان له حدود مرتبطة بمجال البحث، حيث أن المجال اقتصر على 5 نيابات فقط، مرتبطة بكذلك بعينة البحث، حيث أن المستوى الدراسي الذي استهدفناه هو مستوى الثانية بكالوريا، بينما أن هناك إطار مرجعي خاص بالأولى بكالوريا كذلك. كذلك بالنسبة للشعب والمسالك اقتصرنا على المسالك ديال المسلك الثانية بكالوريا آداب وعلوم إنسانية، ولكن لم نتجه إلى باقي المسالك الأخرى. هناك بعض النتائج التي لم تسير الطابع العام للنتائج الاختبارية التي أبرزناها قبل قليل، يمكن أن تكون مرتبطة بطبيعة المسار المهني للأستاذ المطبق أو بإعداد وتصبيح الفروض الكتابية المحروسة الضابطة، وبالتالي يمكن أن نقوم بالحاجة إلى بحوث أخرى. أدعو القاعة إلى التمعن في هذا الاختبار في هذه الصورة. أستاذ شاوش بما فيها أستاذ شاوش أنت تحاكمني وأنا أقول بأن هذه الصورة نحن نحاكم التلاميذ وكأنهم متساوون باعتبار تكافؤ الفرص، في حين أن إمكانياتهم قد تكون متفاوتة. لذلك قول هذا الفريق البحث: غايتنا من هذا البحث أن يكون التقويم أداة للقياس والتثمين والتطوير، وليس أداة بيداغوجية للإقصاء، ولا أن يأكل السياسي التومة بفم التربوي. شكرا.